يجي القجع غيعطيني 10 المليار في جيبي، نهار يجي القجع يعطيني 10 المليار في جيبي غندخل نخرج نتحارب معاكم هاد الجزائر، سمحوا لي. ولكن ما حد ما كتدخلي حتى ريال في جيبي ما نوضش نتحارب اختي. نجلس اختي نتحارب على لقمة عيشي، نتحارب على حياتي، نتحارب على راسي، نتحارب على صحتي. ولكن اختي ما نتحاربش على حاجة انا اللي خاطر ليا لعبه كره القدم. صافي، هما ضحكوا عليكم اليوم، غدا نتوما غتضحكوا عليهم وهي غاده. سير عاوتاني ل 2030 la Coupe du monde غتكون عندنا في المغرب. ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. وكنقول لكم مرحبا بكم، ما ديروا عقلكم. صافي، هادشي اللي كاين. لا لا للحرب. انا عندي فهاد ال compte هذا، لا للحرب. انت كيفاش القجع خصو يعطيك 10 المليار عاد باش تدافع على المغرب؟ إيه هرقاويه، والله العظيم ما عمري نسى نهار اللي جيتي لكازا وقلت لك نديك ال KFC، قلتي لي شنو هو هذا؟ واش برجر؟ إيه هرقاويه وغتبقاي هرقاويه وما عمرك غادي تبدلي. انت هي في وسط بلادك وانا برا المغرب، وكل ياك انا خرجت برا المغرب بسببك ياك. وانا ديما كندافع على المغرب وديما كندافع على البلاد وديما هاز ال drapeau ديال المغرب وديما مكبر بلادي فين ما مشيت. وانتي كتقولي لهم هكاك بلا حشمه بلا حيا، القجع خصو يعطيني 10 المليار ياك باش انني نوض ندافع على المغرب ونهضر على المغرب ونهضر على الكره ونهضر على داكشي. الوطنية ما كتشرى ما كتباع، والتهرقاويت ما كتمشيش، كتبقى في الدم. اللي classe كيبقى classe. انا نهار عرفتيني ولد الرباط تعقدتي مني، كندوي معاك جوج كلمات في français في الدار ما كتفهمي حتى، كتبقاي تقولي ما تدويش معايا ب français. Je suis désolé, tu n'es pas bien éduqué. Tu n'as aucun niveau intellectuel مقاد. Zéro. صدقات ليك مع دوك الفئات اللي دايرين لك follow، طلعوك مزيان، بومبارداوك وضربتي فلوس من les collabs. نحيدو لك انستغرام، tu ne vaux rien sur le marché du travail. Tu n'as aucun skill. Pour être honnête, tu n'as aucun skill. Je suis désolé. مازال انا راه prof د ال maths و coach professionnel. انا راه مع شوف، انا راه اي حاجة غلط غادي ديريه غنجاوبك. ودابا انا يقولوا لي يا بنادم وعلاش دابا جبتيها وهضرتي عليها؟ انا ما عمري غنسامح لهاد السيدة داكشي المخطط اللي دارت وداك المخطط المافيوزي وكتخلص les pages باش يهضروا عليه، اللي خسرت ليا ال réputation ديالي مع الدريات. انا من ديما كنت عزيز على البنات، انا من ديما كنت عزيز على البنات، حيت انا النصائح اللي كنت كنعطي في ال fitness وباش يضعفوا ويخسروا الوزن et cetera à l'époque، لما كنت كنديرهم من العيالات. 80% ديال ال clients اللي كان عندي باش كنت كندير ال coaching كاملين عيالات، عيالات كبار، دريات صغار، كنصحهم، حيت ما كاين حتى شي coach كان كينصح ديك الوقيته البنات، كلشي كان كينصح الدراري. Les coachs اللي كانوا طالعين كينصحوا الدراري وما كان حتى شي coach كيعطي نصايح للعيالات، كنت انا بوحدي. جيتي نتيا ضربتي ليا carrière ودرتي لي خدمتي كامله، هرستي لي réputation وجمعتي عليا 2 المليون ديال المغربيات كيهاجموني الى يومنا هذا. ايه ما كنتسوقش، فهمتيني علاش؟ حيت تايق في راسي، ولكن jamais ندوزها لك. ودابا عندك الجرأة تخرجي تهضري على المغرب وتقولي انا القجع خصو يعطيني 10 المليار باش نهضر عليه. انا ماشي انا اللي غنجاوبك، راه واخا سوبريميتي الفيديو راه بنادم تيليشارجاه. خليك منك البنادم، منك المغاربه، الله يعاونك. السلام عليكم. واحد ختنا خرجت قالت لنا يوم انا الا ما عطانيش القشع 10 المليار راه ما نضاربش على البلاد وما ندويش على البلاد وما نضاربش مع الجزائر. علاش تصدمتوا صاحبي؟ راه هي ما الصحة والتعليم، la même personne خرجات وقالت لكم انا ما ندويش على جيل زاد وما نوقفش مع جيل زاد، انا راه خدامه ب les collaborations وما عندي ما ندير بهادشي. داكشي ديال البلاد وحب البلاد والوطنيه وكذا راه ما كيتباع ما كيتشرا صاحبي. راه la plupart الا ما كانتش فلوس ما كيديرش فيديو، ما كيهزش كاميرا وكيصور. هادشي راه معروف من شحال هادي، غير نتوما كتغاضاو وكتطلعوا بنادم وكتنوضوا تبداو تبكيو من بعد. هادشي راه باين صاحبي. راه نهار كان الدراري ديال الجزائر كيطالبوا بالصحة والتعليم، انا الاول طالب بالصحة والتعليم وباقي دابا نطالب بالصحة والتعليم. ومع المنتخب، انا مع المغرب ومع المنتخب، واللي يدوي خيب على بنات بلادي وولاد بلادي ناكل امو. ويسالي هادشي ديال المونديال ونشدو شي وزير ولا شي رئيس حكومة دار شي زبله ونديرو عليه فيديو نأدبوه تا هو. شي علاش؟ حيت كنبغيو بلادنا. كتسناش واحد يشريني باش يقول لي دوي عليا. ولا عافاك شجع المغرب. المغرب راه مدقوق فينا صاحبي، راه خرجنا منه وباقي مدقوق فينا وغيبقى مدقوق فينا الى ان يرث الله الارض وما عليها. ما تبقاوش تصدموا من هادشي. حب الوطن لا يشترى ولا يباع بمال ولا يقاس عليه. حب الاوطان شي حاجة اللي ما كيفهمهاش انسان عادي، اللي للاسف الشديد الا ما كانتش الفلوس ما يتحركش. بالعكس، كتلقاي بزاف ديال المؤثرين من مختلف المنابر ديالهم كيتقاتلوا، اللي كيتقاتل على القفطان واخا ما عيطش ليه بن عيسى، واخا الوزارة ما مسوقاش وناعسه وما تتعاونهمش وما واقفاش معاهم وما تتعطيهمش عشرات المليار، كتلقايهم متبعين الاخبار وكيدافعوا وحاضيين اشنو جيراننا كيديروا، فين كيمشيو بالقفطان. كنهضروا على كسكسو، هادشي تيبان لك انت تافه، لكن لا، الهوية ديالنا، الثقافة ديالنا، الفخر ديال البلاد ديالنا. حنا شعب متميز والوطن ديالنا متميز، وهادشي راه ما غاديش تعرفيه، هادشي راه نابع من القلب، هادشي راه تربيه، هادشي راه ما عرفناش كيفاش كينبع فينا، هادشي راه naturel رباني. اللهم لك الحمد. وانا جد فخور انني كندافع على القضايا ديال الوحدة الترابيه، وبزاف مني حنا ما كنتخلصوش، بالعكس كتلقينا كنضحيو من الوقت ديالنا، كنخلصوا من الاموال ديالنا. ما كايناش شي حاجة اللي غادي تخلينا اننا نقولوا راهي غادي تندير بالاجر المقابل، لا. وكتلقينا نهار على نهار كنتقاتلوا من اجل ماذا؟ من اجل النصرة ديال القضايا ديال البلاد ديالنا. ربما كان بانوا لك تافهين، ولكن لا، اليوم هادشي ديال مواقع التواصل الاجتماعي سلاح فتاك، النفسية تتلعب عليها ديال الخصوم، لذلك هادشي راه ما غاديش تفهميه. اللهم لك الحمد. انا كنموت على بلادي، بلادي كنموت عليها، مالكي كنحماق عليه، والتراث ديالنا كنتسطى عليه، واي حاجة كتقيس البلاد كتلقاني انا الاول كنهضر معها عليها. وبزاف ديال الاصدقاء كنا سباقين من اجل اننا نكونوا الاولين في اطارات مشكل ولا الدفاع عن قضيه، لان وهذا الشيء زوين وفابور فابور. ولكن الفخر هو فاش بنادم كيهضر معاك وكيقدر المجهود ديالك وكيحترمك في الزنقه. انا راه فاش كيتلاقاني بنادم في الزنقة راه كيحترمني. راه فرق بين انسان تافه وبين انسان كيدافع على الوحدة الترابيه وعلى القضايا ديال البلاد. صدقني هادشي ما غاديش تفهميه، لانه فاش كتلاقاي عند الناس برا وكتلقايهم كيقدروا المجهود ديالك، والله ما لا يقدر بمال حب الناس. اما باش نكون تافه وكندير شي حاجة تافهة كيحسب لك بنادم، لا، النهار اللي دير الزبله ما يعقلش عليك بنادم. الحمد لله، اللهم يا رب لك الحمد، اللهم احفظ مالكنا اللي كنموتوا عليه. والنهار اللي نهار شي نهار ان شاء الله الرحمن الرحيم تشوفي بنادم طالع المنصات ديال التدويج، ديك الساعة تبداي تقولي واو ما عمري نحلم بها. علاش؟ لانه هادشي راه ماشي بحال بحال. مال انا غيجي القجع غيعطيني 10 المليار في جيبي، نهار يجي القجع يعطيني 10 المليار في جيبي غندخل نخرج نتحارب معاكم هاد الزاير، سمحوا ليا. ولكن ما حد ما كتدخلي تا ريال في جيبي ما بغاتش نتحارب. وهذيك الهيشه وهذيك الهرقاويه تي بحال القجع كيعرفك، ولا بحال حنا كنتسناوك تي تهضري علينا. تي شكون؟ تي شكون؟ تي ما ساويه حتى بصله، حتى اللي دارت شي مليون abonnés مزوره حتى هي ولات كدوي، حتى هي ولات كتناقش. تي الوطنية راه بعيدة عليك، هادشي راه العالم خارج، العالم كيدوي، ممثلين فرحانين، مغنيين، قودات، وزاره. تي ما ساويه حتى بصله. ما انتي زوينة بحالك بحال البنات، ما كتعرفي تمشي تمشي، ما كتعرفي تلبسي، هرقاويه. ديك النهار غادا la salle بسبرديله فيها سميله فيها 4 مترو وزيدها بتخرج العينين. تي باغا تحاربي سير تحاربي مع مستر كبيده اللي خلاك ولا يمشي يدير الهورنو. تي باقي عندك الوجه تهضري بحالك بحال الناس. سنين تي كتعطي النصائح للبنات، في الاخر جايبه مستر كبيده ونايضه كتخرجي في عينك. تي سيري تناسي سيري، راه ماركة كي دايرة سبحان الله، السم كيبان في عينيها. باز لا يديك عاوتاني باز. ناري على نايضه يا خوت. رجاء كوين شعلات العافية في السوشيال ميديا وجرات عليها غضب المغاربة كاملين. كاع ما تخيلتو شنو قالت. السيدة بغات 10 المليار من عند القجع عاد دافع على المغرب. القصة وما فيها، خرجت رجاء كوين في واحد الفيديو كتقول بلي ما غاديش تدافع على البلاد ولا تدخل في صداع مع الجيران على ود كورة، الا فوزي القجع حط ليها 10 المليار في جيبها. وقالت بلي هي كتقلب غير على لقمة العيش وصحتها. ولكن الصدمة فين كاينه؟ طليقها خرج ليها طول وعرض وفضح كواليس قاصحة، سماها الهركاويه، وقال بلي نهار جات لكازا ما كانت كتعرف حتى شنو هو البرجر، واتهمها باللي دارت عليه مؤامرة مافيوزيه باش تهرس ليه خدمته ك coach. ومن جهة اخرى بزاف د المؤثرين جاوبوها وقالوا ليها باللي الوطنية ما تباع ما تشرى، والمغاربة كيدافعوا على قفطانهم وثقافتهم فابور ومن القلب. هادشي خلى المغاربة يطرحوا سؤال كبير على هاد المؤثرين اللي كطلعوهم من التفاهة وفي الاخر كيتشرطوا على البلاد. نتوما شنو بان لكم في الهضرة ديال الرجاء كوين؟ واش حب الوطن كيتشرى بالفلوس ولا هادشي كيجري في الدم؟ خليو لي رايكم في ال commentaire ونوضوا نقشوها.